من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض. سبحان الله، ما شاء الله، والله جميل. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. حتى سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله، ما شاء الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها